انا كنعطيك اللوينات اللي هما كيبشروا بالخير، اللوينات اللي كيفتحوا الشهية، واللوينات اللي كينسيوك الهم ديال الدنيا كامل، اللي هو ال pistache، ال vert anis وال jaune moutarde، ودخل فيها كذلك الفيشيا. امين. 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 سي بشعيب. اهلا وسهلا. subscribe. subscribe. بزاف ديال الكليانات سي بشعيب، غنزرب عليك، انا بغيت نسبقك لهادي باش نفاجئ ال client. طلع على كاع. بركة الله، سير على الله. الثليجه ديال 3500 درهم كاين بزاف، حيت هذيك حليب دوده يعني جاتهم قاصحة شوية. خويا بشعيب كيقول لك بالنسبة للدرويش هذيك العشاقه ديالها بوحدهم ما كندويوش عليها، خداوها بالصحة والراحة. حنا كندويو على الناس اللي قال لك عطيني شي حاجة اللي قريبه لداك الشيء. حنا كومونديناها الحمد لله ويلاه جات، ووفرنا لكم بالثمن جد جد مناسب، يعني بواحد الثمن اللي ما غاديش والله غنقولوا، ولكن في الاخير غير بالله اللي بغيت نقول لكم دابا هذا المبرة كذلك ما تنساوش بان ما حيت الثمن ديالها اللي غادي يكون شوية ناقص على ديك مولا 3500 درهم، يعني الثمن ديالها غادي يكون ناقص، راه ما زويناش، بالعكس هي حلوة وزوينه، والزواقات ديالها يعني خفيفة ما فيها ما يتعاب يعني. وكان من هادشي كامل كان الطلب ديال ال client هو اللي هاد الزواقه، نقول لك مليون جوج المليون ديال les commentaires هادو اللي في المحل في اليوتيوب ما كنشوفهاش. بالنسبة للثمن غنمشيو على الاخر وهو اللي غادي يقول لكم اسمح الثمن ديالها. بالنسبة للعبار ديالها راه فيها 3 متر ونص، يعني عبار كبير على متر ونص. بسم الله على بركة الله سي بشعيب. على بركة الله. انا غادي نخدم مع عشاق ال noir، ياك السي بشعيب؟ اي تبغى تخدم اللون في اللون. اي مع عشاق ال noir. انا اليوم انا قلبت على السهلة، دايرين بحال الدريرات. اي انا قلبت على السهلة وبشعيب مشى للصعيبه، مشى للجرأه، مشى للباسه، مشى للعشاقه، وانا قلبت على السهلة. انا غادي نخدمها مع ديك client ديال الو ولدي، ياك؟ هي هذيك هي اللوينات. ال métrage ديالها راه وافي، يعني 3 متر ونص، التحتاني راه satin de soie. هذا هو اللون الاولاني. الثمن خليكم معايا راه مفاجاة حتى الاخر ديال الفيديو يا سيدي. واللي بغيت نقول لكم انا بالنسبة للسي محمد دار noir في noir، دار اللون في اللون. انا ما بغيتش ندير اللون في اللون، يعني اللون في اللون كلشي معروف وكلشي كيبغي اللون في اللون. دابا انا المنافس ديالي هو السي محمد. علاش درت لك اختي هاد اللوينه؟ دابا بغيت نخرج لك اللبسه، حيت اصلا هي noir والارضيه noir والدري noir في noir. انا بغيت دابا قلت لك السي محمد، انا بغيت نخرجك من داك ال noir، درت لك هاد الصفار هذا. ما بغيتيش ديري هذا كذلك، عاوتاني بزاف اللوينات كاينين هنا، ما عليك غير تختاري اللوين اللي عجبك نتيايا ونديرو لاختي. ها هي عاوتاني الكحل في الكحل، عاوتاني ها هي ضد في بوشعيب، درت فيها الكحل في الكحل. وصراحة انا ما عندناش منافس، قلنا نتنافسوا انا والسي بوشعيب. هادشي اللي كاين، نتنافسوا مع شوية غادي نقلبها صباط مع هاد النوايا. الثمن عاوتاني، وهذه عاوتاني الا بغيتي الكراج ديال بوشعيب راه غادي يوريها لك، حتى غادي يوريها لك بوشعيب في لون واحد اخر. انا قلت لك قلبت على السهلة، على داكشي ال simple اللي كيبغي ton sur ton. دابا السي بوشعيب سيروا عنده عاوتاني قلبوا. ها انا سيدي حبيبي، شو عاوتاني شنو درت لها انا؟ دخل فيها ال bleu roi ودخل فيها الموف، ودرت لك هاد اللوين هذا. تخيل معايا شي بيضة خص محمد لابس هاد ال noir هذا بال bleu mauve، بال bleu roi و bleu mauve، كيفاش جات؟ يا سلام، رائعة ورائعة بزاف بزاف. يعني صراحة انا عجبتني بزاف. حتى هي كذلك العبار ديالها كبير، مسرح على جميع الاتجاهات. ها هي. ونزيد حاجة اخرى عاوتاني، la tombée نازله نازله نازله. هذه هي اللي سرحت محمد دابا، ولكن هذه اللي عندي انا احسن من اللي عند محمد. دابا قلبتي عليها السي عبد الرحيم، والله تدبرتي عليها. انا غادي نتحير دابا. قال لك هذيك احسن من هذه، اجي شوفوا هذه، اجي شوفوا هذه. انا دابا غادي نمرضو، دابا غيبان لكم بشعيب تراجل في الهضرة، ما بقاش عارف غير يقدر يسمي هذيك جوهره ولا يسميها مليفه اللي عنده. ها شوف، ها انت اختي، ها انت شوفي، هاك السي بشعيب. والله ما نتعاطاو انا وياك السي بشعيب. ها انت شوف، يلا حكموا انتم، حكموا. انت واش علاش كتبان لي انا بحال هذيك جوهره عنده ولا مليفه ولا شي حاجة اخرى؟ ما غيقدرش، هو غيوريها لكم. وشوف كحل في الكحل، ها ساهله اختي، سكريني وصيفطها. انا خويا العالم داكشي اللي كيقول السي محمد، انا كنعطيك اللوينات اللي هما كيبشروا بالخير، اللوينات اللي كيفتحوا الشهية، واللوينات اللي كينسيوك الهم ديال الدنيا كامل، اللي هو ال pistache، ال vert anis وال jaune moutarde، ودخل فيها كذلك الفيشيا. ونزيد نضيف حاجة اخرى عاوتاني اللي ما كايناش سعد السي محمد، اللي ما دارش في بالو، هو ما دارش بحساب دوك الدراري اللي كيقولوا سمراس. يعني انا درت بجميع الالوان، نلبس مع البيضاء والسمراء والقمحيه والخمريه، يعني اي. ونزيدك حاجة اخرى اللي بغيت نضيف، الارضية اللون pistache هذا راه بحالو بحال الابيض، بحالو بحال ال noir، يعني قابل بزاف الالوان. الفيشيا كيمشي مع ال turquoise، كيمشي مع هذا، الموف كيمشي مع هذا. يا سلام، 55 عليا، الله يحجبني من العديان اخو محمد. لا بزاف بزاف اسي محمد، اسي محمد. انت شوف تلبس لك عليا هذيك الوزيرة ديال امريكا ما بغاش تسكب ليا. هاي واش كتلبس كحل ولا لا اختي؟ هاي شوف، هاي شو كي داير. هاي بصحتكم، وخبطوا ليا اللي عجبو الروان ديال بشعيب. هذا راه تحدي انا وبشعيب، يعني ها هو اللي عجبو الكرناج ديال بشعيب يقولها، واللي عجبو ديال السي محمد يقولها. يا بصحتكم وراحتكم. والثمن راه غنقولوا انا وبشعيب، غنحسبوا ثلاثة ونقولوا. وعندك بغير تصيدوا، راه داك اللي عند سي محمد راه هو متملي بال noir، حيت هو ما كيعرفش. انا درت هاني هاني السي شعيب، هاني. شو على لون عاوتاني، هاني. نضحك معك اخو محمد والله العظيم تيق بيا. قسم بالله اللوان، اللون في اللون la classe. غير هنا كنفكر اخو محمد بالنسبة للدريه تشد معايا، كنبغيو نقولوا نخرجوكم من دوك ال noir، حيت هي اصلا اللوينات اللي داخلين فيها كيفاش كتشوفوا، يعني راه بصراحة انا غير كنضحكوا، راه اللون اللي درتي ليه اختي راه كيمشي معاه. اما الارضية noir، ال noir كيعرفها كلشي بزاف ديال الحرفية والخياطه وكلشي كيقول لك ال noir. علاش؟ ما عندوش الثقة في نفسه، ما عندوش الشجاعه، ما عندوش الجرأه. علاش؟ مسكين غير كيقلد، كيف دارت خالتي ندير بحالها. رميساء لا، رميساء يعني كتبحث وبحرها كبير، يعني كتشوف ديك اللوينات اللي متناسقين وفي محلهم وكيفكروا في الخياطه، في ال sac، صباط، شال. يعني نقدر نقول لك نفكر حتى في الريحه، كنفكر فيها ملي كنكون نخمم هنايا. كوني على يقين بان من اللون اللي خديتي زوين والثمن ديالو ما خاص محمد قولوا لي من نتايا. واخويا بشحال بالنسبة على ديك ال carnage راه كاينين 100 وحده غتبغي بحال هاد اللوينه الاخرين. حنا بغينا نرضيو جميع الاذواق كما كنقولوا، والثمن راه غادي يكون بواحد الثمن جد مناسب، الا وهو 1500 درهم. اختي ما تفكريش، ما تعطليش، سكريني وصيفطي دابا دابا دابا، حيت فيها كمية قليله، يعني ما نقدروش مثلا نوفروا فيها واحد الكمية كبيرة. باش حنا الحمد لله كنقول لك شي 1000 وحده وقيله مقيده، قالت لك منين يجي كاين اللي مخلصة في المحل غادي نعطيهم لقبل. يعني اختي شوف ما تشاوريش، هذه zéro risque، الثمن ما غاديش تلقاه، الثمن هاوتا 1500 درهم. بصحتكم وراحتكم.